عليكم. الزلف الاول اليوم ندير لكم كيفية خفيفه، الدولمه في ال four بالخضره على طريقتي bien sûr، ان شاء الله تعجبكم. عندي هنا كمية من الخضره، عندي بطاطا، عندي طوماطيش، عندي فلفله، عندي قرعه. انا درتها déjà، حفرتها هكذا بهذا، قشرتها، نظفتها وانا حفرتها هكذا بهذا كما درت القرعه. شوفوا هكذا. هنا في ال plat في اللي يروح ال four عندي بصله bien râpée، درت شوية زيت زيتون، ملح، فلفل كحل، زيتون اخضر هكذا قطعته صغار، عندي le thym وعندي ورقة تاع الرند. هذا ما يخص الدرسه تاع المرقه كما كيف نقولوا la sauce تاع الدولمه. هنا عندي شوية شوية لحم مكفت، عندي viande hachée، عندي شوية روز، عندي معدنوس، عندي شوية فلفل كحل، شوية ملح وقطره زيت الزيتون. دوك نديرو هادو كاع مع بعض هكذا. هذا الرز شمختو بالماء نص ساعة هكذاك، درتو في الماء normal، الماء تاع الروبينيه، قعدت فيها نص ساعة باش يرطب هكذا. انا ما نديرش البيض في الدولمه تاعي، هكذا نديرها هكذا. دوك نبدا ندير في نعمر في les légumes تاوعي باش ما تخرج لكمش هذيك la face. نديرو هذه la face، نديرها نقلبها هكذا contre le mur تاع le plat باش ما تخرجش la face تاعكم. voilà voilà، شوفوا هكذا. نكمل الخضار نستوهم في ال plat بعد نوليو. Voilà les filles، درت عمرت هادوك les légumes بال viande hachée سوا سوا، نجيو سوا سوا. ها شوفوا، دوك نزيد كاس تاع الماء باش تطيب الخضرة مع هذاك البصل، كاس برك تاع الماء. هاوليك ندير له هنا papier cuisson هكذا، نزيد له papier aluminium من الفوق. على بالكم علاش؟ باش ما تكحل، باش ما تجيش الخضرة تاعي كحلة، ما تكحليش الخضره تاعي. ندي كلش داخل الفوق، من بعد نشوفو في الطبق التقديم. الدولمه تاعي وجده، درت لها ال fromage râpé من الفوق، ديتها لل four باش يذوب هذاك ال fromage. voilà لكم شوية شوفوا كيفاش، هاوليك كيفاش، شوفوا هذيك الحبة تاع الطوماطيش قعدت هكذاك. شوفوا voilà la sauce، شوية la sauce من تحت، بدا يحبوها الولاد. voilà هاي البطاطا كيفاش جات viande hachée، حبه تاع الطوماطيش، القرعة. voilà ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. هذاك اللي بقى اللي نحيتو درتها une soupe معاها. شوفوا soupe، زدت لها برك حبه زروديه، ريحتهم هكذا. ان شاء الله تعجبكم الطريقه. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.